Sind ein Busse. Herzlich willkommen beim Wunderstudio. روعة. Zum Wohl. غرفة نهاية العالم. صح. شكرا. انت عراقية؟ أنا عراقية. اللهجة متاعكم حلوة كثير. الله يسلمك، الله يحفظك. واحنا بنحب العراق. Champagne and caviar. الفلافل. فلافل. Okay. Hello everybody، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. هذه فيديو جديدة، معنا صديقتنا مرة أخرى آني. مرحبا. مرحبا. جابتنا اليوم باش نمشيو نعملوا دورة أخرى صغيرة في منشن. Where are we going now? Studio of Wonders. Studio of Wonders. Studio des Miracles. دار العجائب. Musée، متحف فيه العجائب. انا باش نمشيو نكتشفوا، باش تهزنا صديقتنا نكتشفوا المكان. Das mag ich nicht. Um eins. Tür schließt. Kellergeschoss. انا دخلنا لمدينة العجائب يا جماعة. نحطوا الصاك. Welcome to Studio of Wonders. Herzlich willkommen beim Wunderstudio. Oh. شوفوا الألوان. Das ist echt cool. اها. شو الألوان اللي في الحوض. Das ist so Art Kunstgefällt. Ja, gefällt mir auch. Die Farben und die Lichter auch zusammen. Also الألوان وال dessin بتاعهم ياسر حلو يا جماعة. عاملينها بال black light، هذاك الضوء هذاك spécial black light UV، مانيش عارف black light بالعربي، مانيش عارف شنو اسمه، mais هو زيد يشعل الالوان هذوكم. شوفوا حتى مريولي انا يشعل عفسه. عاملينها المتحف Studio of Wonder للصغار، للكبار، للعائلات يجيو. It's nice. يا سخونة شوية البيت هنا، بقى نكملوا معاكم الرحلة يا أصدقاء. هنا كلها ألوان البلاصة، تفرج الألوان. Willst du so ein Foto haben? Ja. Ja, Sehr okay, gerne. dann musst du dich so hinsetzen. Dann شوف تنجم تعمل تصاور لهنا. ال photo shooting، sehr gut. Okay. عن ولا تتبوزي، تحب تعمل photo. Do you want a photo? Yes, okay. تويكا شو ديكور اخر؟ هذه بيت اخرى؟ ما نعرفش. انا مش نكتشف. Was gibt's hier? Oh. هذا بيت البولار. Komm mal her. هذا مخطر انا Guck حكاية. mal, die Türe ist so offen. زيادة. Ja, das ist egal. ما نشوف في حد شيء. ولا يا جماعة دخلنا البلاصة. What is this? Infinity Room. Infinity Room. هاي ندخل يا جماعة، نعملوا بسم الله وتوا سكروا الباب. كلها بولار. Jetzt hier. غرفة نهاية العالم. عفسة، اما تقعد لنا شوية يجيك نوم الموسيقى دايرة حاطينها. نكملوا من ال Infinity Room نمشيو لبيت أخرى يا جماعة. كل مرة باش ندخلوا، هي اسمها دار العجائب، مدينة العجائب في ألمانيا. كما تشوفوا كل مرة تدخل من بلاصة لبلاصة. شو هذايا؟ نوار. يعني يا حبيبي نلعبوا. شو هذه؟ الموناليزا بالصوف. موناليزا، دي موناليزا. I'm the Mona Lisa. You are the Mona Lisa, the real one. So Mona Lisa. Warte, ich mach's. The new Mona Lisa, guys. اناليزا، اناليزا، موناليزا ولا اسمها اناليزا، اما عفسه. ريتو كيفاش؟ شو بالصوف تعطيك l'illusion اللي هي الموناليزا. شو هذا؟ هذا عاملينها بالنوار، هذا ثنية ممشى. ده comme ça نشنو فوتو، عامل لها تصوير. هذا ناكل شوية شوكولاتة هنا كما تشوفوا متاع الملائكة. عبا انا ما نتصورش كان نجي ملايكة لهنا من الجو. عملت فيها تصويرة ماخذة في الخاطر، mais فما فاز اخرى حاطين الموسيقى، وان شاء الله ما ناخذوش copyright يا جماعة. دار بالمقلوب. شو الطاولة محطوطة بالمقلوب، بيت فطور بالمقلوب. هذا بيت مقلوبة، دار مقلوبة. ما ندخلوا بيت أخرى. اوه، wunderschön. شوفوا البيت، واو، شو الالوان اللي فيه روعة. أوه. يو. Wie im Meer mit dem Ball. يا خش عليها ماك الحريقة. شو مش قلنا عليها ماك الحريقة. نخرجوا من البيت هذايا نمشيو للبيت أخرى. بسم الله. اوكي، شوف كيفاش الظل، كيفاش معنا. Okay, much. No, it's not too much. Baila, baila conmigo, que yo el paso te sigo. Seamos más que amigos, amigos, amigos. Solo tú me sigues al ritmo de la pista y yo me veo como chica de revista. Baby, conmigo a ti se te va la vista. Puedo quemarte solo con una pizca. Arriba y abajo, uy, ay. Prendimos, apagamos. Arriba y abajo, ay. Prendimos, apagamos nunca. Baila. هاو ده وقتها توا شطحت، شو تشرب كعبة البيرة متاعها. Prost يا جماعة. Was gibt's da drin؟ لا ما فيها، راه عاملينها juste للديكور، weißt du. Singen. Ein Brot. Sind ein Brot. Zum Wohl. Prost. Prost. Ich weiß ja nicht, ob das jetzt stimmt, was ich jetzt Ja, egal. Keiner versteht. يا جماعة غنيت لكم أغنية بالألمانية من. Oh, it tastes good. It tastes very good. عسل. A little bit warm, but it's okay. Yes, no problem. So let's go. We finish our tour with our best guide on the world, guys. And she's the best one. كما شفتوا عملنا بكم دورة صغري، ضربت عطيتها مرفق مسكينة حاسل. هذا تحس روحك في. Where are you going now? Maldives. Maldives. Okay, now we are in Maldives. Okay. Why it's like this, Maldives? Here is the fake Maldives. Yeah, exactly, and also with the port and everything. Yeah, but it's very nice build. تصويرة باهية عاملينها باش تعمل فيها تصويرة وتصور. نظم معهم شنو نعمل؟ بس. Zwei Sachen müssen da rein und da rein. Das war's. Nein, dann kannst du aber dies und das ist witzig. Komm mit. اوكي، هاي برا نتبعو، خاطر لازم تتبعني وندخلوا لهنا. I'm coming. شو الدار هذه؟ Oh, was ist das? And here we see the most famous castle from Germany. Germany, Schloss Neuschwanstein. Schloss Neuschwanstein. Yes. Yeah. We are here in the mountains. Mountains. Here we are with our guide, guys. And you can see that the castle has a lot of windows. Yes. Because of the light, they wanted to have light. Light inside. Have a good they can go inside and outside. Okay. To use it as that they don't need to make a wall. Okay. And the roof that there will be no rain. 2,000 years later. الكوميكات نتاع الوالد ديزني، والت ديزني، هذايا ال château نتاع الوالت ديزني. Wait, and now our last stop is, ta-da! Let's go. Oh, that's nice. So money, money, money. Oh, look at money. Here is the king room. Okay, the king room. That's good. So let the king sit in his chair. The king Solomon. Here is the king, the real one from North Africa. Oriental. So Can you please bring me some champagne? Champagne. Yes, and caviar. And caviar. Yeah, can you sit on the floor, please? On the floor And too. clean it with your knees. Okay. All right. Then I'm happy. Very nice. قومي قومي بنت عمي، قومي قومي. قال لك so يا جماعة، عملنا بكم دورة في دار العجائب، مدينة العجائب في منشن. عملنا بكم جولة صغيرة، إن شاء الله تكون عجبتكم الفيديو. ما تنسوش تدعمونا بال like وال partage والكومنتاريات، تتفاعلوا مع الفيديوهات بتاعنا يا جماعة باش نقعدوا نصوروا لكم زيدكم فيديوهات أخرين إن شاء الله. رجعنا لكم إن شاء الله، عدنا والعود حمد. هكا تويك البيت هذايا صورت هذيك. كملنا يا جماعة الجولة في دار العجائب، مدينة العجائب. توا نخرجوا نرجعوا المدينة منشن. اليوم نضطر سبت ما كانش في البرنامج باش نصور، mais احنا يعني عملنا programme à l'improviste وانا جبناكم نصوروا معانا شوية، جبناكم معانا تعملوا معانا في دورة في مدينة منشن. الدنيا بردت شوي انا محالة، خاطر قبيله صبت المطر كما قلت لكم الاول، وتويكا ولت باردة شوية وانا في مريول نص حسيلو. ربي معايا. Bon، تويكا مانيش عارف نمشيو نشوفوا restaurant ولا حاجة ناكلوا حاجة. الحيوت لهنا، شوفوا كيفاش يا جماعة، كيفاش الخدمة نتاعها يخدموها. شو فاهم كيما منحوتين و en plus مدهونين، كيفاش كان تشوفوا بالقدا. Machen wir eine Tour mit der Tuk-Tuk? ها؟ نعملوا دورة بالتوك توك. شو العباد مانيش عارف شنو، شو ولاد الحرام حاطين علم متاع اسرائيل. Hier steht israelische Flagge, aber keine Palästinenser, oder? شو حاطين علم تاع اسرائيل واوكرين اما بتاع فلسطين ما فماش. هذوما التوك توك يعمل بيك دورة في المدينة بالتوك توك. البلدية هذه بجنبنا كما تشوفوا، هكا البنية التقليدية صورتها لكم، واحنا تايكا في ال centre-ville، ال centre-ville نتاع مدينة ميونخ منشن أصدقائي، مدينة اللي معروفة فيها الجمعية نتاع الكورة البايرن منشن. بايرن كلنا نعرفوا البايرن من أقوى الجمعيات تاع الكورة في العالم. والعباد هاي خرجت سمعوا بينا جينا يا اخي، جاو خرجوا زاد هما باش يحفلونا شويه l'ambiance. One day, if you really want to make me a gift, I will tell you what I want. Yes. Show me. This one, the second one. The second one. 30 30,000 euro. That's not too much. السلام عليكم. اهلا وسهلا، نورتونا. شكرا شكرا. أنا جينا المطعم، restaurant الإيراني. Hello. Hello again. Hello. Where we are now? Hafiz. Hafiz. Yes. Persian restaurant. Okay. And we are here for eating. Okay. And it's a Persian speciality, yeah? I think so. Yeah. So جينا لل restaurant هذايا نتاع حفيظ، restaurant ايراني، spécialité iranienne، ونجربوا ناكلوا الايرانيه. Hafiz, born in 1315, died in 1319, was a Persian, what's this, Dichter and mystic. Huh? Oh. What? He liked love and wine. What is like? And he liked love and wine. اه okay. His speciality. مكتوبة لهنا في ال présentation تاع ال menu. ال menu نتاعهم ليش مكتوب بالألمانية وبالعربي وبال خوش آمده بالإيراني. نجربوا الماكلة الإيرانية أصدقائي في ألمانيا. جابتنا صديقتنا آن باش نكتشفوا المكان وهنا نصور لكم شنو عندهم في spécialité، ال menu نتاعهم. تنرجع لكم بعد. السلام عليكم. اهلا وسهلا، نورتونا. شكرا شكرا شكرا. Du hast gesagt, das ist Geschenk von mir. Ja, aber was das ist? Was ist das? Das ist ein Saft. Die ist nüchtern geworden und dann die ist weg, weißt du, sie wollte, aber wir fragen danach gleich. جابوا لنا المشروب هذايا cadeau، Geschenk. Prost. عصير. Schmeckt gut. هاي حلو بنين، ليمونادا هاك فيها ال menthe. عصير الباح cadeau من عندهم، هذوم فرحوا بنا. اهلين. هذه ال Vorspeise، المقبلات. شكرا. تفضل. اوه حلو، صحن حلو، تسلمي. صحة. شكرا. انت عراقيه؟ أنا عراقية. اللهجه متاعكم حلوه كثير. الله يسلمك، الله يحييك. واحنا بنحب العراق. شكرا شكرا شكرا. فرحوا بينا ولا يعطيهم الصحة، جابوا لنا المقبلات كما تشوفوا في مدينة منشن. فرحوا بينا، زدت قلت لهم أنا راني نصور واحد، زادوا فرحوا بينا أكثر وباش يعني نصور لهم ال local. وكان فما ناس في مدينة جايين مدينة منشن، ميونخ، ولا اللي يسكنوا يعني في الأحواز ولا لنا، هذا restaurant إيراني، ماكلتهم بنينة، عنده يعني في جوجل معروفين. Plus نشجعوا اخواتنا الايرانيين. باهي واحد يمشي ياكل ماكله اخرى من بلاد اخرى، يكتشفوا الثقافه، ال culture نتاع الناس الاخرين. قعدوش ناكلوا كان في الكفتاجي والماكله نتاعنا احنا، حتى البلدان الاخرى الثقافه نتاعهم. Habe ich das zerstört? Yeah, I'm screwed. I destroyed. I told them that they are welcoming us. Look, they bring us direct this drink because of me. Yes, exactly. Not because of me. Not because of you too, because you are with me, but they make us special so gift. That's good. أصدقائي، آن باش تقدم لنا العشاء. I'm an expert. Okay, can you? Okay, so we have falafel. فلافل, okay. Was? Sarma. Sarma, okay. I would say this is something like labne. لبنة, something like لبنة, okay. Hummus. That's hummus, hummus هذايا. And I guess these both are types of baba ganoush. اه بابا غنوش، بابا غنوش يا جماعة. Okay. And this is something spicy. This is harissa, called harissa, I think, because I came from harissa land, Tunisia. شكرا. Noch eine Frage. Ja, bitte. Was ist es genau? Das ist Sharbat. شربات. Also Basilikumsamen. والزعفران وليمون والرز المصفى وكذا. Ah. Tastes very good. Sehr, sehr, sehr gut. Dankeschön. Vielen Dank. Ah, now you know. Okay. So, limonade, زعفران, Basilikum, Basilikum Samen. Wow. Okay. Wasser, Okay. ليمون. Okay. Also ليمون، البازيليكم، الحبق، الزريعه نتاع الحبق. كان تشوفوا في وسطو الزريعه هكا في الكاس اللوطه، هاكم تشوفوا فيهم النكت هذوك الازرق، وماء الورد. نورتنا. Herzlich willkommen im Restaurant Hafez in Schönfeldstraße 15a. Hat mich sehr gefreut, euch zu kennenlernen. شكرا Lasst euch حبيبي. bitte schmecken. شكرا. Danke شكرا. sehr. هاكل كثير حلو، تسلم لي حبيبي. بالعافية حبيبي. شكرا شكرا. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا. تو جاب لنا هاي الروز واللحم والبصل هذاك، أي زيتون وعصير الرمان وال Was ist anders? Walnüsse, Walnuts Walnuss und aus Juice. Pomegranate. Juice, ja. Wollte ich jetzt noch sagen, am Freitagabend war jemand nicht begeistert von der Idee. ليش جربوا لكم هذايا في صحتكم يا جماعة، بنينا على الاخر بينا و ناكلوا، اول مرة ناكلوا الماكلة الايرانية، كما شو سامحونا كان شاهيناكم. بنينا مش normal، combinaison ما بين الحمص والرشا. نتكم ولا شايكم يا جماعة، مانيش شايف فيكم، أما بصراحة اللي تجي الفرصة باش يمشي ياكل ماكلة إيرانية à ne pas rater، في تونس ولا في ألمانيا ولا في فرنسا ولا في أي بلاد. ما نتصورش كان فما في تونس spécialité iranienne، mais بصراحة idée مش normale، عنده بنينة، ماكلة بنينة على الآخر، créatif، حاجة جديدة. فلافل بنينة يا جماعة، croustillante وبنينة على الآخر، نزيدها اللبنة ولا تزيدها بابا غنوش ولا هذيك، هذه تشبه للهريسة، ما تشبه، ماهيش كالهريسة، ما تعمل الهريسة جملة واحدة، حاجة أخرى، تحسها طحينة حمراء، أما ماهيش. هذا الحمص ماكم تعرفوه، هذا العنب ماكم تعرفوه. يا جماعة كليناها الماكلة، ما قعد حد شيء، لعبت له الماكلة الكل تك تك تك، بعد نزيد نجوع عليه. Adios, amigos. Adios. كملنا الاكل يا جماعه، الحمد لله يا ربي. ما حبيبي، شكرا شكرا. Danke schön, danke, bis nächstes Mal. شكرا، مع السلامه. Tschüss، مع السلامه، مع السلامه. شكرا شكرا، الاكل كان طيب وشكرا للاستقبال، حسن الاستقبال. مدام. Ja, die haben auf dich gewartet. يا طعم حافظ، اكل بنين جدا. ولا هنا اللي يحب يشوف ال restaurant من برا، ماكلة بنينة، يعطيهم الصحة، فرحوا بينا زادا و let's go ab nach Hause، إلى المنزل. أصدقائي، كملنا العشاء، الحمد لله يا ربي، إن شاء الله تكون عجبتكم الأمسية السعيدة. عجبتني أنا، إن شاء الله تكون عجبتكم السهرية. كانت معنا آن، هي هزتنا. Thank you آن. Adiós, hasta la próxima. Hasta luego. Hasta la próxima. Hasta la próxima, sí. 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 Ciao les amis. See you later alligator. نتقابلوا ان شاء الله في فيديو جديد مع عشان نفتح عليكم قدرة ربي. ما تنساوش تدعمونا بال like وال commentaire والفازات هذوك الكل. Peace and love. Ciao.